आफ्ताब, मोहम्मद रिजवान मिन मदरसत ज़ियाइल उलूम, मोहम्मद रिजवान, सफ़वान अबू रिजवान, होना इसमें मुसद्दल रिजवान, अहमद, रिजवान, सफ़वान هذا ليس معلش كان عامل مساعدة بشرية. دانش هذا يسرب دانش. الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات والأرض وما بينهما وما تحت الثرى، والصلاة والسلام على من بكى على أمته المبعوث في أم القرى، وعلى الذين شيد الله فخرهم بصحابة خير الورى، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم البقاء. أما بعد، الشكر كله لمن وفقنا لعقد هذه المسادلة الشعرية، فأرى من المناسب أن أبدأها بتلاوة القرآن الكريم شكرا له وتقليدا لما قاله قائد دربنا محمد صلى الله عليه وسلم: كل أمر ذي بال لم يبدأ بحمد الله فهو أخطأ وأبتر، واعترافا بأن خير ما نبدأ به هو كلام الله تعالى. فأدعو الأخ أرقم إعجاز أن يأتي ويتلو آية من الذكر الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سأقوم إن شاء الله ببداية الحفص مع عاصم الكوفي على مقام بيان بلغة الشيخ أيوب الفهمي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى
قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا صدق الله العظيم. بعد تلاوة الذكر الحكيم أريد أن أسعد بمدح من هو أحق به بعد الله سبحانه وتعالى والذي قال في شأنه سيدنا حسان بن ثابت الأنصاري رضي الله تعالى عنه وشق له من اسمه ليعزه فذو العرش محمود وهذا محمد. فأدعو الأخ ذو القرنين أن يأتي ويلقي بعض الأبيات في المديح النبوي صلى الله عليه وسلم. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفالهانا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفالهانا يا نفس طيبي باللقاء يا عين طري أعينا هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا. بشرى لنا نلنا المنى
زال العنا وافى الهانا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وافى الهانا يا طيبة ماذا نقول ففيك قد حل الرسول وكلنا يرجو الوصول لمحمد نبينا بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وافى الهانا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وافى الهانا يا روضة الهادي الشفيع وصاحبيه والبقي يا روضة الهادي الشفيع وصاحبيه والبقي اكتب لنا نحن الجميع زيارة لحبيبنا بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وافى الهانا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وافى الهانا بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وافى الهانا. رئيس هذا الحفل صاحب السمو والمعالي الأستاذ عبد السبحان البتكلي الندوي، حضرات السادة وإخوة الأحبة، لقد روي عن حبر الأمة وترجمان القرآن سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: إذا سألتموني عن غريب القرآن فالتمسوه في الشعر فإن الشعر ديوان العرب. ولا شك أيها الإخوان فإن الشعر يمثل دورا كبيرا في تكوين الذوق الأدبي وتصحيح اللسان وتنمية الملكة البلاغية واللغوية، كما أن الشعر يثقف الإنسان ويهذبه ويستثير المشاعر الإنسانية والأحاسيس النبيلة وينمي القدرات الإبداعية ويحفز الأذهان. وبالإضافة إلى ذلك يعتبر الشعر وعاء التجارب والمعارف والثقافات الإنسانية ومرآة المجتمعات وسدل الأحداث والوقائع التاريخية ومصدر الحكمة والفكر ومفتاح فهم الكتاب والسنة والتراث الديني ووسيلة لمعالجة قضايا المجتمع ونشر المبادئ والقيم. وفي قول ابن رشيق القيرواني: الشعر يجمع أبواب البيان فيخبر عن كرم وينهى عن هوان. ولذلك نال الشعر عناية فائقة في كل عصر، وأولى الأوساط العلمية والثقافية على النصوص الشعرية بالاهتمام قولا وحفظا ودراسة وفهما، واخترعت نشاطات شعرية شتى، منها هذه المسادلة الشعرية، وهي أن تتناشد الفرقتان الأبيات شريطة أن تبدأ الفرقة الثانية بآخر حرف انتهت به الأولى. وإن القائمين على النادي العربي لدار العلوم دوما يعتنون بتغذية أبنائها أدبا وثقافة من خلال مثل هذه النشاطات. واليوم يسعد النادي العربي أن ينظم هذه المسادلة الشعرية ضمن هذه الرحلة العلمية الثقافية والترفيهية، وهي متضمنة لدورة
تجري ل25 دقيقة. أيها الإخوة، على المساهمين أن يذكروا أسماءهم قبل إنشاد شعرهم، ويقوم بمسؤولية التحكيم الأستاذ سلمان البجنوري الندوي والأستاذ سعيد أحمد الندوي حفظهم الله تعالى. الآن ألتمس من سعادة الرئيس المبجل أن يفتتح هذه المسادلة بشعر راقه وأعجبه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نبدأ بإذن الله سبحانه وتعالى هذه المساجلة الشعرية ببعض الأبيات التي قالها بعض من الشعراء لممدوحه. وهذه الأبيات الحقيقة لا يجوز لإنسان أن يقولها لإنسان آخر، إنما هي تصدق على أن يقول هذه الأبيات الشاعر لله سبحانه وتعالى. والشعراء إنما هم يبالغون في ثناء ممدوحهم ويغلون فيه. الغلو والمبالغة أظن إنما هما من الكذب، والكذب لا يجوز. وعليكم أيها الشباب أن تحفظوا من الأشعار قدرا صالحا، وحذاري أن تكونوا من المبالغين ومن الظالمين. يقول الشاعر: وليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام ضباب، وليت الذي بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. كما يقول الشاعر الكردي، اسمه هذا أيضا: गिला नहीं जो गुरेज़ा है चंद पैमाने, गिला नहीं जो गुरेज़ा है चंद पैमाने, निगाह यार सलामत हजार मैं खान। بالباء لا بالياء، بالباء لا بالياء. اسمي أبو الحسان من كبر أسنان الإنسان. قال الشاعر: بنفسي تلك الأرض ما أطيب الربا، بنفسي تلك الأرض ما أطيب الربا، وما أحسن المصطفى والمتربع، وليست عشيات الحمى برواجع، وليست عشيات الحمى برواجع، عليك ولكن خل عينيك مدمعا. محمد حذيفة من فرقة الزبيدية السنة. قال الإمام الشافعي رحمه الله: عليك بتقوى الله إن كنت غافلا، عليك بتقوى الله إن كنت غافلا، يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري، فكيف تخاف الفقر والله رازقا، فكيف تخاف الفقر والله رازقا، فقد رزق الطير والحوت في البحر. اسمي القرشي، اسم الفقه السالم المسالم. قال الشاعر هذه الأبيات: رجعت لنفسي فاتهمت حصاتي، رجعت لنفسي فاتهمت حصاتي،
وناديت قومي فاحتسبت حياتي رموني برغم في الشباب وليتني رموني برغم في الشباب وليتني فيا ريت رموني برغم في الشباب وليتني عقلت فلم أجزع بقول عداتي. محمد حارث يا لهف نفسي على الشباب يا لهف نفسي على الشباب ولم أفضل به إذ حضرته أنا إذ أصحب الريت والموت إلى أدنى تجاري وأنفض الدماء. بسم الله الرحمن الرحيم. من دبر العيش بالآراء دام له صفا وجاء إليه الخلق معتذرا يهون بالرأي ما يجري القضاء به من أخطأ الرأي لا يستبدل القدر. اسمه فائز من فقه زهير بن أبي سلمة. رضينا قسمة الجبار فينا لنا علم وللجهال مال فإن المال يفنى عن قريب وإن العلم باق لا يزال. لا تختبر كيد الضريح فربما تموت الأماني من سموم الحقائق وقد هد قدما عرش بالقيته الهدن وغرب هفو الفارسة المآلي. محمد ياسر من فتنة سجن بنيت لك أبياتا سرابا كأسد البسط غفص بالشراب مجلدة تعمله شمارا مضرمة تأجل كالشواظ. سيدنا الأخضر من فقه حسن كتاب ظننتم يا بني شيبان ظنا فأخلف ربهم جلدي وصبري سلوا عني الربيع وقد أتاني بجود الخلق بسالات بدري. محمد أكرم من فرقة الزبير بن علي. رأيت الدهر مختلفا يدور فلا حزن يدوم ولا سرور
وقد بنت الملوك به قصورا فلم تبق الملوك ولا القصور. اسمي محمد أسعد من فرقة حسام النساء رحمه الله عليه. رجاء أصله تحت الثرى وسما به إلى النجم فرع لا ينال طويل. وإنا لقوم ما نرى القتل سبة إذا ما رأته عامر وسلول. لعمري لقد أشرفت يوم عريزة على رغبة لو شد نفسي مريدها. ألم تر أنا نور قوم وإنما يبين في الظلماء للناس نورها. أبو هريرة من فرقة حسان الثالث أشار بطرف العين خيفة أهلها إشارة محزون ولم تتكلم. فأيقنت أن الطرف قد قال مرحبا أهلا وسهلا بالحبيب المتيم. محمد حذيفة من فرقة الزهيرية في السنة. يقول الشاعر عبد العتانية: من تراب خلقت لا شك فيه وغديت أنت صائم للتراب. فكيف تلهو وأنت في حمأة الطيب وتمشي وأنت ذو إعجاب. فخف الله واترك الزهو واذكر موقف الخاطئ في يوم الحساب. اسمي عدنان أحمد من فرقة حسان النساء. بلوت الناس قرنا بعد قرني فلم أر غير أقدار المقالي. وذقت مرارة الأشياء قرا فما تعب أمر من السؤال. محمد وصف القرن غير الله. له جل مالي إن تتابع لي غنى. بسم الله من فرقة زهير الله يسلم. لنا العزة الغلباء والعدد الذي عليه إذا عد الحصى يتخلف. ولا عز إلا عزنا قاهر له ويسألنا النصف الذليل فينصف. بسم الله الرحمن الرحيم. حسان النساء. فلت نفسي وما ملكت يميني فوارث صدقت فيه الذنوب
فوارث لا يملون المنايا، فوارث لا يملون المنايا إذا دارت رحى الأمر الزبوني. محمد ياسر الكلمة. نفى النوم عن عينيه نفس أبية، نفى النوم عن عينيه نفس أبية، لها بين أطراف الأسنة مطلب، ومن تكن العلياء همة نفسه، ومن تكن العلياء همة نفسه، فكل الذي يلقاه فيها محبب. اسمي سمي الله من كلمة حسان الإنسان. بيض مفاهيمنا تغلي مراجعنا، بيض مفاهيمنا تغلي مراجعنا، نحسو بأموالنا آثار أيدينا. إني لمن محشر أفنى أوائلهم، إني لمن محشر أفنى أوائلهم، إلى الأمم ألا أين المحامون. ومن ياسر في الخزوية سلم. قال الشاعر الصحابي حسان بن ثابت رضي الله عنه: إني تفرست فيك الخير أعرفه، إني تفرست فيك الخير أعرفه، والله يعلم أن ما خان البصر. أنت النبي ومن يحرم شفاعته، أنت النبي ومن يحرم شفاعته، يوم الحساب فقد أضرى به القدر. أبو هريرة من كتاب حسان بن ثابت: رأيت أخا الدنيا وإن كان خافضا، رأيت أخا الدنيا وإن كان خافضا، أخا سفر يسرى به وهو لا يدري، مقيمين في دار نروح ونغتدي، مقيمين في دار نروح ونغتدي، بلا أهبة التاج المقيم ولا السفر. رأيت الناس قد مالوا إلى من عنده مال، رأيت الناس قد مالوا إلى من عنده مال، ومن لا عنده مال فعنه الناس قد مالوا. رأيت الناس قد ذهبوا إلى من عنده ذهب، رأيت الناس قد ذهبوا إلى من عنده ذهب، ومن لا عنده ذهب فعنه الناس قد ذهبوا. استعمال الرحمن وصمت الذي مثال. بان الشباب وربما عللته، بان الشباب وربما عللته، بالغاليات وبالشراب الأصفر، ولقد شربت الخمر في حانوتها، ولقد شربت الخمر في حانوتها، ولعبت بالبينات عف الملعب.
الطيب من فرقة زهير أبي سلمى بيتا ضرارة محتل بفنائه بيتا ضرارة محتل بفنائه ومجاشع وأبو القوارث نعشم لا يهتدي بفناء بيتك مثله لا يهتدي بفناء بيتك مثلهم أبدا إذا عدت الفعال الأفضل. اسمي محمد عبد من سورة الإنسان السابق. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: لو كان هذا العلم يحفر بالمنى لو كان هذا العلم يحفر بالمنى ما كان يبقى في البرية جاهل. أذهب ولا تأسل ولا تتغافلا أذهب ولا تأسل ولا تتغافلا فندامة الأغبى لمن يتكاسل. هذا ليس اسلوب التشجيع والتحميل والاشاره، هذا اسلوب اخر. هذا صوت ضوضاء، والضوضاء لا يقبل. هذا مجلس اسلامي بسيط علمي وادبي. لا ينتقي المسجد من لم يركب الخبر لا ينتقي المسجد من لم يركب الخبر ولا ينال العلا من قدم القدر ومن أراد العلا عفوا بلا تعب ومن أراد العلا عفوا بلا تعب غرى ولم يقصد من إدراكها وترى. اسمي محمد أسعد من فرقة حسان بن ثابت رضي الله عنه. قال الشاعر: رويد بني شيبان بعض وعيدكم رويد بني شيبان بعض وعيدكم تلاقوا غدا الخير على سفواني تلاقوا زيادا لا تحيد عن الورى تلاقوا زيادا لا تحيد عن الورى إذا ما غدت في المأزق المتداني. محمد ياسر من فرقة زهير أبي سلمى. هذا الاسلوب غير صحيح، نريد مشاركه الجميع يا اخوان. من الاول قلنا لكم لماذا هذا؟ الا يوجد احد غيره؟ هذا ليس اسلوب صحيح. نريد لماذا جئنا بهؤلاء بهذه المجموعه؟ لاي شيء. محمد سعد وفرقة زهير أبي سلمى. نبي أتانا بعد يأس وفترة نبي أتانا بعد يأس وفترة من الرسل من أوثان بالأرض تعبد وأحسن منك لم تر قط عيني وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. اسمي أدوار حسان واسم فرقتي حسان الحسان. قال المتنبي: إذا رأيت نيوب الليل بارزة إذا رأيت نيوب الليل بارزة فلا تظنن أن الليل يبتسم ومرهب سرت بين الزحفين به حتى ضربت وموت الموت يلتزم والخيل والليل والبيداء تعرفني والخيل والليل والبيداء تعرفني والسيف والظن والقرطاس والقلم. اسمي سعد الأخضر من فرقة زهير أبي سلمى.
ما بال عيني لا تنام كأنما ما بال عيني لا تنام كأنما كحلت معاطيها بكحل الأرمل جزعا على المهدي أصبح ثانيا جزعا على المهدي أصبح ثانيا يا خير من وطي الحصى لا تبعدي